عايزاك تهتم بالحفلة اللي جاية قوي يا مجدي. الحفلة دي مش مجرد حفلة هغني فيها، أنا عايزة أطلع فيها كل الهم والقرف والمشاكل اللي عديت بيها. مش عارفة ليه متوترة، أكني أول مرة هقف على المسرح. متخافيش، أنا متأكد إنك هتعملي حفلة جامدة. أنت عمرك ما خشتي في حفلة عشان تقلقي القلق ده. والله يا حبيبتي أول ما هتطلعي على المسرح وتلاقي الناس كلها كده بيسقفولك وبيحبوكي هتنسي كل حاجة وهتقولي ماما قالت. إن شاء الله خير. مروة يا نهارك أسود، أنت اللي جابك هنا يا حرباية يا وطشة، بقى تبقي ساكنة في بيت بنتي وتعملي فيها كده؟ عايشة في خير بنتي وتعملي فيها كده؟ مش هسيبها مش هسيبها. ما كنتش أقصد والله، ما كنتش أقصد يا وطشة. ليه؟ وصل يموت عليها بالغلط. سيبها يا مجد. أنا عايزة أسمع هي جاية تقول إيه. لولو لولو أهلي فيا اللي أنت عايزاه، والله العظيم ما هسألك أنت بتعملي إيه. أنا غلطت في حقك، أنا عارفة أنت ما تستاهليش مني كل اللي أنا عملته ده، بس والله العظيم أنا اتلعب بيا. ابو ده قبل ما يتعرف عليك اتعرف عليا انا الاول، ضحك عليا وفهمني ان هو بيحبني وفضل يتدحلب لي يوم ورا التاني ويقول لي كلميني عن اللؤلؤ. قعدت احكي له عنك وعن جدعنتك ووقفتك معايا كل السنين اللي فاتت، بس هو فضل يشحني ناحيتك ويقول لي كلام يخليني اكرهك، وقال لي ان هو هيرسم عليك دور الحب عشان يقلب منك قرشين نبدا بيهم حياتنا. تقلبوا مني قرشين تبداوا بيهم حياتكم؟ ليه يا مروة؟ هو انا عمري حرمتك من حاجه؟ عمرك كان نفسك في حاجه انا اللي جبتها لكيش؟ ده انا طول عمري ببديك على نفسي. عارفه والله العظيم عارفه كل اللي هتقوليه، لانه جه في بالي وانا جايه لك. وانا جايه لك في الطريق يا لولو شفت كل حياتنا مع بعض، من اول يوم شفنا بعض في الدار لحد ما كبرتي وعليتي. ضربت نفسي 100 قلم اني فكرت اذيكي، بس انا بودا كان مغمي عينيا. يا لولو أنا أول مرة حد يحبني ويقول لي كلام حلو. إذا كان ضحك عليكي مش هيعرف يضحك علي أنا؟ بس لما هربت معاه ندمت، لأني اكتشفت إن هو لا بيحبني ولا بيحبك، هو بس عارف يوقعنا في بعض ويضحك علينا إحنا الاتنين. أنا مظلومة يا لولو. لا أنا ما أقدرش أسمع الكذب ده كله أصلاً. خلاص امشي يا بنت، اطلعي بره، مش عايز أشوف وشك هنا تاني.